السلام عليكم ورحمة الله. هنكمل كلامنا عن برنامج الاس جراف. احنا كنا اتكلمنا في الحلقة اللي فاتت عن نبذة مختصرة عن البرنامج بصفة عامة والإمكانيات وإيه اللي بيمتاز بيه الفيرجن الجديد اللي هو اس جراف برو 7. النهارده هنتكلم على حاجة مهمة جدا في البرنامج، اللي هي الخاصية اللي هي تحديدا خاصية الفايل سيستم او اس جراف فايل سيستم، اللي هي على اساسها تم تحسين البرنامج بحيث يبقى فيه افضل بيرفورمانس ويبقى احسن ميموري كونسيومينج، وكمان يقدر يستوعب كميه كبيره من الداتا. هنتكلم على الفايل الاس جراف فايل سيستم بالتفصيل، اللي هو ايه يعتبر هو الكونسبت الاساسي بتاع عمل النسخه الفيرجن برو 7، اللي هو ايه البرنامج اس جراف برو 7 ما بيقدرش يشتغل غير لو كان بيعمل تحت مظله بروجكت. يعني لازم اي داتا هنفتحها، اي فايل او اي تريس هنفتحه لازم يكون واقع جوه بروجكت. طبعا ده نظام لتنظيم البيانات. يعني مثلا لو انا عندي مثلا كميه كبيره من الايفنتس، وكل ايفنتس من كذا بتسجل من كذا محطه، كل محطه كذا كومبوننت. طيب وعملت اناليسيس لزلزال معين او لتريس معين، طب دوت يتبع اني ايفنت واني ستيشن، يحصل لخبطه في الفايل سيستم، مش هعرف انا سجلت ايه جنب ايه. وبالتالي كانت الفكره اللي انا عندي ان انا اقدر لازم انظم البيانات اللي عندي في الستورج ميديا، بحيث ان انا اقدر اعرف كل تريس ده يتبع انهي ايفنت ويكون متسجل في مكان انا اقدر اوصل له. وبالطريقه دي الحقيقه قدرنا ان احنا نحسن اداء البرنامج من غير ما يتعرض لموضوع الميموري او يتعرض لليميتيشن للسامبلنج ريت، السامبلنج نمبر اوف سامبل. بمعنى النسخه القديمه خالص كانت بتتكلم على اقصى حاجه مثلا 10000 سامبل يفتح الفايل، واللي بعد كده بيعمل سكيبنج بقيه النقط. لا، ده انليميتد. يعني لو عندي تريس عباره عن مثلا ساعه كامله من البيانات، ساعه كامله كونتينوس ريكورد، لو مثلا بتتكلم على 250 سامبل بير سكند كاقصى حاجه، هتبص تلاقي عندك 900000 سامبل. ده التريس الواحد، الكومبوننت الواحده. طيب طبعا قبل كده عشان افتح تريس واحده بالبرنامج القديم كان استحاله طبعا يتفتح، محتاج ميموري جامده جدا. دي كانت تريس واحده. طب لو انا عايز مثلا مثلا 10 20 30 محطه، مش عارف افتحها. وبالتالي البروجكت ايفنت سيستم اللي احنا عملناه حل المشكله دي تماما، واصبح ان اي تريس بنفتحه هو بيتفتح جزء جزء. يعني لو عندك الفايل الاصل كبير، لا بياخد جزء جزء ويرسمه، يقراه ويرسمه ويحطه في مكان في فايل. فبالتالي يقدر ايه بيعمل اكيوميليشن، وبالتالي بينقل الداتا نفسها من مصدرها الاصلي الى داتا ثانيه، بدل ما تبقى موجوده على الميموري، لا موجوده فين؟ في الهارد ديسك او في المكان اللي انا مختاره اللي انا اسجل فيه البيانات. ده باختصار الفكره عمل البرنامج. طيب هنستعرض مع بعض الهدف من المحاضره دي، اللي هي هنتكلم على الاس جراف لما بنسطبه بيتكون من ايه. هنتكلم على الانستوليشن فولدر اللي انا هتيجي مع البرنامج، وهنتكلم بالتفصيل على الفايل سيستم، ازاي نعمل كرييت وديليت بروجكت، وبعدين هنشرح المين ويندو للاس جراف. طيب في البدايه هنفترض ان انا عندي نزلت برنامج الاس جراف، و ونزلت على البروجكت، على المكان اللي انا مختاره، اللي هو المفروض الديفولت بتاعه هو اللي هو على ماي دوكيمنت، على اس جراف برو. معذرا لحظه واحده. ده الديفولت لوكيشن بتاع
تسطيب البرنامج، المكان اللي انا هنزل اللي هو اللي انا بسميه الاوريجن باث. كويس. اول ما بنزله ببص الاقي عندي في الباث ده هلاقي فيه كعدد من الملفات او من الفولدرات في البين فولدر. البين فولدر ده بيحتوي على كل الملفات اللي هو محتاجها علشان خاطر يعمل التاسكس المختلفه. طبعا البين فولدر دوت ما حدش يلعب فيه تماما، لان هو ده في عباره عن باتش فايلز وعباره عن اكسكيوتبل فايلز في كل التولز اللي هو بيستخدمها، زي الترانسفورم وزي الفلترز وزي انتجريشن، كل ده موجود فيه. لو اي حاجه حصلت في الفولدر ده او في فايل ناقص او حصل له اي مشكله، هيحصل مشكله في التول دي. طيب في كمان فولدر مثلا اسمه بيت ماب. انا ضفت في الفيرجن ده بعض بيسموها بعض ال عايز اقولها ازاي، اللي هي بعض الادوات ان انا اقدر احسن بيها شكل البرنامج، يخليه اضيف اليه بعض الحيويه، زي مثلا عايز ابعت بعض الرسائل، ابعت بعض الرسائل خلال تشغيل البرنامج، فبدل ما ببعتها في تكست فايل، لا ببعتها في شكل بيت ماب، شكلها ظريف، بتتحط في مكان معين بتعبر عن الرساله انا عايز اوصلها للمستخدم. فطبعا ده اتعملت كلها في بيت ماب موجوده في المكان ده، برده ما حدش يغير اي حاجه منها. الهيلب فايل ده في كل ده في الهيلب فايل، في فايل مهم قوي اللي هو استجراف على هيلب دوت بي دي اف. ده في النسخه بتاعه نسخه البي دي اف، اليوزر مانوال كامل بتاع البرنامج ده برضه نقراه، وان شاء الله هتلاقي فيه كل حاجه مهمه. الهايبو انفيرس 2000 ده في المكان بتاع الهايبو انفيرس 2000 بتاع اللوكيشن، محدش برضه يجي جنبه. كويس. الايكونز، الانفو ده في المكان اللي انا بخزن فيه او بحط فيه الستيشن فايل او والايفنت ليست. طيب باختصار والماب ده فولدر بيحتوي على الماب ايمج اللي موجوده في البرنامج اللي بيستخدمها في عمل المابينج. طبعا ده في كميه من المابس، برضه هنعرف ازاي المابس دي بتتقري، وازاي ان انا اضيف مابس الخاصه بيا للمنطقه بتاعتي. دي تول مهمه جدا، دي تم اضافتها في النسخه دي تحديدا. طيب نتكلم بقى على كده الاس جراف بروجكتس ده احنا بنتكلم عليه. الاس جراف اول ما بيتفتح بيدور على فولدر اسمه اس جراف اندرسكور بروجكتس. ده الفولدر اللي انا بيحط عليه الديفولت فولدر اللي بحط عليه كل الداتا، بيحط عليه كل البروجكت بتاعته. طب لو هو ما لقاش الفولدر ده بيكريت فولدر اسمه اس جراف على بروجكتس، وبيكريت فيه فولدر بروجكت فاضي بنسميه بروج 1. كويس. ولو ما عملش كده الاس جراف مش هيقوم، البرنامج مش هيقوم. فطبعا بدل ما يطلب من اليوزر ان هو لا لازم تقول لي فين الباس، ولازم تقول لي ولازم تكريت لي بروجكت جديد، لا هو لوحده بيكريت بروجكت فاضي. طيب الاس جراف انا طبعا شلت منه البروجكت عشان يبين ايه فكره السيستم بتاع الفايل سيستم بتاع البرنامج. انا شلت منه البروجكت خالص فاضي، فهنشوف الاس جراف لما بيشتغل هيحصل ايه، هل هيعمل ايه. فطبعا بنشغله ازاي؟ بنشغله من الدبل كليك على الفايل الاصلي الاس جراف برو دوت اكزي. زي ما احنا قلنا اول ما بنشغله هو بيدور على الفولدر ده، لازم يكون الفولدر موجود، ما لقاش بيعمله. طب لما اجي اشغله ايه اللي بيحصل؟ اللي بيحصل ان البرنامج بيحمل زي ما حضرتك شايفين، وهتبص تلاقي البرنامج ده المين ويندو بتاع البرنامج. بنتكلم على ويندو عاديه جدا فيها منيو،
فيها منيو، وكل منيو فيها سب منيو، وفيها تفاصيل، وفيها بعض التولز اللي ممكن تستخدم لانجاز بعض المهام في البرنامج. في تحت في تاسك بار. التاسك بار ديت تم تصميمها مخصوص عشان خاطر تحط بعض المسج لليوزر يعرف هو في اني مود من البرنامج. فمثلا لما فتحنا البرنامج لاول مره، لو ما فيش اي ايفنت متحمل او اي بروجكت متحمل، هو هيكريت فولدر اسمه بروج 1، وهيبقى هو ده البروجكت بتاعه. فلاحظنا فوق خالص هتلاقي اسم البرنامج فوق، وهتلاقي فيه بين قوسين البروج 1. ده معناه ايه؟ ان هو ده البروجكت اللي هو اوريدي متحمل، اللي هيحط عليه كل البيانات بتاعته. كويس. طيب طبعا التاسك بار زي ما حضراتكم شايفين، اول جزء فيه هيبقى اسم البروجكت، اسم الايفنت، بعد كده عدد التريسز، وبعدين المكان او الحاله الحاليه بتاعت البرنامج، انا شغال فين، هل ده دي لوكيشن ماب، هل دي مين ويندو، هل دي تول ويندو. فحسب الوضع هو هيظهر لك هنا هو في انهي حته، وهي دي مسج اللي هو البرنامج بيطلبها لما يكون عايز حاجه، بيدي لك رساله هنا توضح اللي هو المطلوب منك. طيب لما البرنامج قام بالشكل ده، ايه اللي حصل في الفولدر؟ تعالى نبص عليه دلوقتي. نرجع تاني الى تمام، نخش على الاس جراف بروجكت نشوف ايه اللي حصل فيه. هتبص تلاقي ان في فولدر جديد اتعمل اسمه بروج 1. طبعا هو ممكن ياخد كذا واحد، يعني ده بروج 1. هتخش جوه هتلاقيه ما فيهوش حاجه. لو في عندك محمل اي ايفنت او اي داتا اتحملت هتتحط فيه، هو ما فيهوش حاجه ففاضي. عشان كده هو عمل بروجكت بس ده الروت بتاع تخزين اي داتا. حاليا طالما قلت له بروج 1 هيحط كل الشغل على بروج 1. طيب يعني ايه بروج 1؟ تعالى نرجع تاني للبرنامج. ايه معنى بروج 1؟ معنى بروج 1 او كلمه بروجكت معناها عدد من الزلازل انا عايز افصلها ليها خصائص معينه. بمعنى مثلا عندي سوارم مثلا حصل في وقت معين بتكون مثلا من 500 زلزال، فهعمل بروجكت بسميه اسم السوارم ده، وهحط فيه كل الزلازل دي. يبقى انا لما اقول انا عندي بروجكت كذا، يبقى انا عندي سوارم في مين كل الايفنتس دي. او في فكره ثانيه، لو انا مثلا عندي كميه من البيانات مثلا 1000 زلزال، وانا اشتغلت فيهم ورحت مثلا عملت لوكيشن ل 100 منهم، فممكن اعمل بروجكت خاص اسمه لوكيتد ايفنتس، واحط فيه كل اللي انا خلصته في البروجكت ده. يبقى انا عندي الجزء اللي اتعمل له خلاص لوكيشن اتحطت في البروجكت ده، وبروجكت تاني فيه الانلوكيتد او الان انالايزد داتا. طيب ازاي اعمل اكاريت بروجكت؟ هنكاريت بروجكت عن طريق الفايل منيو. هتلاقي فيه اول حاجه في بروجكت، هتخلي اسمها هتلاقي فيه لود بروجكت، هتلاقي فيه نيو بروجكت، وهتلاقي فيه سيف بروجكت. اللود بروجكت لما بنفتحه هو اللود بروجكت ده معناه ايه؟ ان هو هيدور على بروجكت موجود في الانستجراف بروجكتس ويحمله. لو في بروجكت واحد هيحمله. طب لو في اكتر من بروجكت يديك تختار منهم. خلاص هيبان دلوقتي. يعني مثلا انا عايز اعمل بروجكت جديد، مثلا نيو بروجكت، هسميه مثلا بروج 2. اوكي، هتبص تلاقي كاتب فوق هنا ايه؟ بروج 2. طبعا المثلث الاصفر ده يعني معناه ان هو ايه؟ بروج 2 ما فيهوش داتا، فاضي، ما فيهوش ايفنت. ده برضو بيديني ورنينج ان انا البروجكت ده فاضي. يعني لو انا عايز احتفظ بيه فاضي خلاص، بس عرفت ان هو فاضي. او لو انا لا انا عايز امسحه لانه مش لازمه، فهمسحه. طبعا لو انا عايز اعمل لود بروجكت دلوقتي، لو انا جيت اعمل لود بروجكت هيقول لي لا انت عندك 2 بروجكت، عندك بروج 1 وبروج 2. بروج 2 اللي انا اوريدي محمله. طب البروج 1 ده ممكن ايه اعمل افتح ده واقفل ده.
فبيديني اختيار ان انا اختار يا ده يا ده، ده لو عايز اعمل لود. طب لو انا عايز اعمل بروجكت جديد هدوس هنا نيو، كرييت نيو بروجكت، واحط ايه اسمه كمان. خلاص. طيب عايز امسح بروجكت، باجي هنا بالفايل برضو وكلمه ديليت، واروح اعمل ديليت. في عندي هتلاقي ديليت تريس، وهتلاقي ديليت ايفنت، وهتلاقي ديليت بروجكت. طبعا نخلي بالنا كلمه ديليت بروجكت دي كلمه خطيره جدا، لان انت بتمسح الفولدر بتاع البروجكت كله بما يحتويه من كل الايفنتس. لو عندك بروجكت في 1000 ايفنت وقلت له ديليت بروجكت، هيمسحهم كلهم بكل الايفنت بتاعتهم، بكل اناليز بتاعتهم، وما فيهاش اندو. يعني لو اتمسحت خلاص مش هترجع تاني. فنخلي بالنا جدا من الخاصيه دي، نبقى واخدين بالنا ان احنا كذا مره لو عايزين نمسح مثلا بروجكت 2 ده، ابقى متاكد ان ده اللي انا قصدي ان انا امسحه، مش ما اغلطش. ولما اجي اقول ديليت هيديني برضه يسالني يقول لي ار يو شور انت هتمسح فعلا البروجكت ده ولا لا، فبقول له يس. هو مسح بروجكت 2 وحمل بروجكت 1، ما لازم ده لازم في حاجه يتحمل. خلاص. طيب احنا كده وصلنا لنقطه ايه؟ عرفت يعني ايه بروجكت، وعرفت ايه معناه وفائدته، وهنستخدمه ازاي. طيب ازاي بقى اقدر احمل داتا على البروجكت ده؟ ازاي احط ايفنتس عليه؟ ازاي افتح الداتا بالفورماتس المختلفه؟ فده هنشوف ان شاء الله في المحاضره الجايه، عشان خاطر البروجكت دوت زي ما هو فاضي كده، لا هنملاه بقى، نملاه واحده واحده. ولما نملاه هناخد تفاصيل ازاي نعرف التفاصيل او الانفورميشن بتاع كل تريس فيهم، وبيجيب البيانات بتاعته منين. المحطات انفورميشن، في الايفنت انفورميشن، ستيشن انفورميشن، وتريس انفورميشن. وهل ينفع اغير منها حاجه؟ هل ينفع اغير مثلا النمبر اوف سامبل؟ هل ينفع اغير الايفنت انفورميشن؟ ده هنشوفه ان شاء الله في المحاضره الجايه. وان شاء الله هتبقى اول محاضره هنتكلم بقى باستخدام الداتا وتحميلها على الاستجراف. طيب اشوفكم على خير. السلام عليكم.